في الحلقة السابقة قلت له للرجال علاقتنا علاقة عهود وليست علاقة عقود. الالتزام بالأهداف والقيم وليس الالتزام بالأساليب. أردنا ذاتية الاندفاع وذاتية التحرك، proactive not reactive. طيب خليني هلا نرجع نحكي مع بعض على العلاقة أو يعني الفترة اللي كنا مع بعض فيها. بالتسعينات أنت عملت جيت هيك جماعتنا في ITS وعملت presentation I think سميتها كوانتم ليب، إشي زي هيك. هذه بتاعت جاري هامل، قصدي بعد أن قرأت كتاب جاري هامل. بس أنت هاي البرزنتيشن تاريخية. تاريخية كانت. حكيت إنه إحنا هلا we're switching to systems integrator company. We want to focus on solutions وكذلك. كانت طبعا خلينا بس عشان المشاهدين يعرفوا إيش كانت ITS. كنا إحنا focusing على selling hardware and servicing hardware بس. طبعا إنك تقلب إنك تبيع hardware وتروح لسولوشنز وسوفتوير solutions. It's a big cultural change. It's a massive change. It's a heart إيش بسموها heart transplant مش حتى heart. ليش؟ عشان بس المشاهدين يعرفوا المدى التغيير اللي أنا بحكي عنه. أنت عشان تأخذ هاردوير وتركبه عند كاستمر بدك انجينير. تأخذ الانجينير هذا بتأخذه فريش من الجامعة وبتبعته على مصنع الهاردوير IBM whatever تاندم whatever 3-4 أشهر بيرجع خلاص بنزل الفيلد وبركب لك أحسن جهاز بيعمل لك configuration واللي بدك إياه. It's a linear. You're transforming the company from a linear value chain إلى non-linear value chain. chaos. So complexity crazy. is from 1 to 1000. crazy value chain مش linear value. أوكي. هلا خلص والمشروع مدته 3 أشهر بالكثير إنك تركب الهاردوير وكذا وتخلص كل سنة وتسالم وتأخذ فلوسك وتروح. ومع مين تتعامل؟ مع قسم الاي تي بس في عند الكاستمر، سواء بنك ولا شركه اتصالات ولا اي مؤسسه اي شركه ولا بلديه، ما بتتعامل الا مع الاي تي، بتعرفش لا بزنس يوزر ولا محزنون. انما لما تروح لسولوشنز انت بدك اول شيء كل شيء بده يتغير. نبدا من الشخص اللي بده يجيب لك الفلوس اللي هو الكونسلتنت اللي بدك تروح تحطه عند الزبون يعمل الشغل عشان يجيب لي فلوس. هذا بطل هاردوير انجينير، هيز نوت. هذا بيبيع سولوشن سوفتوير وبيعمل انتجريشن، وبالتالي بده يعرف البزنس اللي بيخدم السوفتوير إن كان بانكينج ولا تيليكوم ولا بلديات ولا وات ايفر. بده يعرف الابلكيشن اللي بيشتغل عليه، بده يعرف التكنيكال يعني تكنيكال ايشوز، وغير هيك بده يكون عنده سوفت سكيلز مش معقوله. ليش؟ لانه هو بيتعامل مع بشر، المشروع مدته اقل شيء سنه. فاللونج تيرم هاي بتطلع تبني ريليشن شيبس، يا اما باد ريليشن شيبس اور بوزيتيف ريليشن شيبس. فطبعا عشان هذا الشخص صار هيك معناته الاتش ار بده يتغير، البروسيسز والبروسيجرز تبعت الشركه بدها تتغير، الفاينانس بدهم يتغيروا، طريقه كيف تكافئ الشخص في مكافآت وفي موتيفيشن، والباي رول بالتالي صرنا نشوف برامج جوا الشركه. برويس بتذكر الله يسهل عليه احمد ايهاب سلطان
صرنا شيء بنعرف نشوف ناس تيجي تحكي عن ليدرشيب وعن الكوميونيكيشن سكيلز وعن برزنتيشن سكيلز وعن هذا كله تغيير جذري للشركة صار. أنا عصرته. وأنت مش بس هيك، أنت بس طلعت من ITS رحت على MTC نخرتها نخر لMTC. هندسة التغيير هاي يا أبو حمد كيف تعملها وإيش where you start from and what do you do؟ أولا يعني الوصف الذي وصفته عن التغيير اللي صار بالانتقال من ريسيلر يعني موزع يمكن فالقيمة المضافة لك value addition that you do or is commensurate متلائم متناسب مع يعني الجهد والتفوق الذي يجب أن تكون فيه. فأنت your value chain، أنت أي مؤسسة لها business model based على value chain، لها نموذج عمل مبني على ما نسمى مسلسل صناعة القيمة أو سلسلة صناعة القيمة. لأنك أنت في البزنس تبدأ من inputs، تضيف قيمة، تصنع منتج تضيف فيه قيمة، منتج أو خدمة، وفي النهاية يشتريها العميل أو متلقي الخدمة أو المنتج ليعطيك سعر يعني فوق التكلفة بمارجن اللي هي صناعة القيمة. وبقدر ما تكون القيمة مضافة بقدر ما يكون السعر أعظم وربحيتك أعظم وما ذلك. فكونك تطور منظومتك من يعني موزع لنظم سواء هاردوير أو سوفتوير، كل ما تعمل أنك أنت قناة تسويقية لها بدون إضافة قيمة أكبر عليها تعطيك عائد أكبر. فتشكيلك سلسلة القيمة ونموذج العمل وبالتالي الفكر والقيم وكل ما هاي لازم دائما يعني أنت يكبر عقلك من بالسن وكذا من الطفولة لأنك أنت ككيان تصير أكبر وأكبر لتؤدي دورا أكبر. فدائما في تناسب بين عمق وسعة الفكر والأساليب والفنون وفعل هذا الكيان الذي له هذا الفكر وهذه الأساليب. فالانتقال من موزع فقط لنظم كمبيوتر سواء هاردوير ولا سوفت وير، فأنت تعيد البيع ريسيلر إلى سيستم انتجريتر، أنك أنت تبني حلول متكاملة هاردوير سوفت وير شبكة ريسورسز هيومن ريسورسز. يعني أنت توظف تعمل خدمة تعمل صيانة تعمل تطوير sustainable development. هذه النقلة ممكن تكون يعني from linear to non-linear، لأن صناعة قيمة في داخلك بالإضافة إلى قناة التسويق. يعني موزع أنت قناة تسويق، لكن لما تبدأ تصنع قيمة أكثر معناته you are becoming much more non-linear. انتقال من linear organization فهي عبارة عن امتداد خطي مستقيم للصانع الأصلي أو للمصنع لشركة السوفت وير لأي برودكت أو الوكيل. هاي فلسفة الوكيل عندنا هي اللي ورطتنا في المنطقة العربية. الوكيل لا يغني عن الأصيل، لكن الوكيل يأخذ 1% مما يصنعه الأصيل. فأن تكون مؤسسة أصيلة يجب أن تصنع قيمة مضافة أكبر في داخلها. هذا الانتقال إلى صناعة القيمة المضافة داخليا يجب أن يتوازى مع مسلسل قيمة أعمق وأعظم وأكثر تعقيدا، ولذلك منتجه له قيمة أكبر من
فقط انك تكون ممر، كوندويت، قناه لتمرير المنتجات والخدمات. فهذا تغيير حصل، التغيير اللي حصل في ITS، وكذلك التغيير اللي حصل في زين. MTC كانت شركه عباره عن تشتري شبكات، تنصب هذه الشبكات، والخدمه بسيطه جدا وجايه من المصنع اللي هي الصوت والSMS، صح ولا لا؟ صحيح. فويس اند SMS. لذلك يعني نموذج عملها ومسلسل القيمه المضافه بسيط جدا. وبعدين عندها موزعين يوزعون منتجاتها لما تعبت من البيع المباشر، ما يسوى بالنسبه لها. وانت تريد ان تنقلها الى شركه دوليه في مجال جديد، اجيال تكنولوجيه اكبر، جيل ثالث، جيل رابع، جيل خامس. فدرجه التعقيد from linear to non-linear. بس هذا كله change، تغيير، والتغيير في لبه اساسا هو تغيير ثقافي على المستوى الفردي ومن ثم في الثقافه الجماعيه. تمام. والمسار الحرج للتغيير هو تغيير الثقافه، ثقافه المنظمه، ثقافه المؤسسه. ولذلك نستهدي بالايه الكريمه: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. الآن التغيير له مسارين: كيف تتغير كفرد وكيف تتغير كمجموعة. نحن عندما نريد أن نتغير كمجموعة هذلك يستلزم تغييرا في الأفراد. أي تغير في المجموعة يعني مفروض ينعكس إيجابيا على تغير في الأفراد، أو فحص للأفراد إن كانوا يصلحون للمهمة الجديدة، للطموح الجديد أو لا. فأنا طبعا مريت بالتجربة التغييرية في ITS. عندما يعني أنت تعرف القصة، هي فرضت علي فرضت علي اختيارا طوعا. عام 87 لما أراد مجلس إدارة بيت التمويل أن يغير جذريا في ITS بعد أن خسرت رأس مالها من 82 إلى 87 أكثر من 3 مرات. فكان جاء التفكير أن نضمها لبيت التمويل، نفلسها، يعني عدة خيارات. وبالأخير أصروا علي. أنا كنت في ذاك الوقت، إذا عرفت أنت فيما بعد لما تكلمنا عن القصة، أن أنا كنت مستقيل بعد 5 سنوات صحيح في الشركة، رايح أكمل دكتوراه. فطبعا قالوا لي لا تستقيل وهذا ونبيك، ويا جماعة أنا ما أصلح. مثل ما أنت قلت، نفس الموقف اللي واجهته في بنك قطر الإسلامي، أني أنا وضعت على رأس، وأنا ما عندي خبرة، عندي خبرة فنية متواضعة 5 سنوات. فلذلك يعني وشفت التجربة اللي هي 5 سنوات الأولى وكيف قادت إلى كل هذا الفشل والخسارة. لذلك ما كان عندي خيار إلا أن أفكر في قفزة نوعية اللي هي الكوانتم ليب اللي تكلمنا عنها، واللي أتت بالتدريج. وبعدها الحمد لله طبعا صارت عملية التغيير، وهي عملية التغيير تجري على الأرض بطريقة تلقائية، بالضبط مثل ما أنت فكرت تكتب الرسالة عن العميل حتى تحرك البركة الآسنة في موضوع مشروع بنك قطر. يعني فأنا كنت أتحرك بما اكتسبته من فطرة وتربية وخبرة متواضعة، لكنني اخترت أن أعمل ذلك مع فريق. وتذكر أنا جمعت خليفة الصولة الله يرحمه، وبعدين مصطفى شحاتة الله يرحمه، سبحان الله، وبعدين خالد الفرخ الله يرحمه. يعني تخيل 3 من ال5، وخالد السعيد الله يطول عمره، وستيفن ترقفاسن.
تعرف صحيح. ستيفن تريغماس؟ بعرفه طبعا، كان ماسك في الإمارات. فطبعا بعدين بدينا وقلت لهم لن أعمل ذلك إلا إذا أنتم تساعدوني، ما لن أقبل بهذا التحدي. فقالوا أوكي كلنا we are in it together. I was naturally unawarely building a coalition team. بعدها بسنة نجحنا تذكر، فأصروا علي أن أذهب إلى جامعة هارفارد لدراسة الإدارة المتقدمة في بداية التسعين، يعني من فبراير إلى نهاية ماي، 4 أشهر. لكن كان برنامج ضخم عبارة عن يعني like an executive MBA، وكان 6 أيام في الأسبوع من 8 إلى 10 صباحا إلى 10 مساء. لا ما كان في رحمة. والحمد لله كانت من أروع التجارب، وجت في وقتها في البداية. هل أنا على الطريق الصواب أو لا؟ طبعا الحمد لله هذا شكل لي قفزة كبيرة. وتعلمت على يد أبو التغيير في العالم، كابلان، ايش اسمه؟ جون كوتر، مدرس أستاذ الإدارة العظيم جدا في جامعة هارفارد. درس التغيير لمدة 20 سنة، درس كيف تنجح المؤسسات في التغيير وكيف تفشل، ودرسها across the board في التجارة والحكومة والعمل الخيري والمؤسسات الرياضية والمستشفيات وما إليه. لأن في النهاية اللي تعلمته أن الشركة في النهاية في الأصل وفي الأساس يحكمه ما يحكم البشر من عبقرية أو غباء، من نفس دنيئة أو نفس كريمة، من فهم الآخر والترابط معه إلى التجافي، من الأنانية المفرطة إلى الجماعية الهائلة. يعني في النهاية هذا هناك كلتشر، هناك ثقافة بشرية تحكم هؤلاء الذين يتحركون منتظمين مع بعض لتحقيق أهداف. وبالتالي درست نموذج كوتر للتغيير، ال8 خطوات، الذي يبدأ بتأسيس حالة وعي بالمخاطر والتهديدات وكذلك الفرص التي تحيط بك في بيئة معينة. تمام؟ وبذلك أن تحقق حالة متقدمة من وعي الطوارئ يسمونها، انك تكون في ان تحقق حالة طوارئ واعية ومتقدمة وعالية، ذات درجة عالية. establishing a sense of urgency عن طريق فحص تجربة المؤسسة وواقعها ومحيطها، ثم السوات اناليسيس، واحدة من الوسائل، strengths, weaknesses, opportunities and threats، اللي هي نقاط القوة نقاط الضعف، التهديدات والمخاطر. وبذلك يا جماعة أول شيء المخاطر على السيرفايفل. يا جماعة القضية اليوم هي أن نعيش أو لا نعيش، مو نربح أو ما نربح. وبعدين تفريعاتها اللي تكون أساس للتصور الذي يبني الرؤية. وكنت أفكر أن التغيير يبدأ بالرؤية، وهذا طبعا كل الأبحاث أثبتت أن هذا غير صحيح. ثاني خطوة بعد تأسيس مستوى عالي من حالة الطوارئ establishing high sense of urgency هو building a coalition team. وانت كنت اوريدي عامل تأسيس حالة الطوارئ في ITS. تأسيس حالة الطوارئ كانت بيت التمويل اوريدي الخسارة 3 مرات، 3 أضعاف. فاجتماعي وياهم كان لمناقشة تقرير قدمته الإدارة السابقة، لكنه مع الأسف تقرير كان سطحي. وجينا نتكلم عن
SWOT and what to do scenario وقلنا we want to survive. We took a decision. تمام. بعدين I built immediately the coalition team because I knew them. They were working with me for 4.5 years. فجبتهم قلت لهم أنا من غيركم ولا حاجة. تمام. إن إحنا نعمل كفريق. تمام. ما كنت قاطعة أمرا حتى أرجع إليكم. تمام. كل واحد حس إنه يسمونه building a leading coalition مو establishing the change team. لأن التيم يصبح فيه تراتبية بينما التحالف أساسه ندية الكواليشن. فأنت تصنع تحالف قيادي leading coalition. كل واحد التحالف يعني ندية. يعني مو ياخذون أوامر ويمشون، كل يأمر في مجاله. وبعدها الخطوة الثالثة من خطوات قطر صناعة الرؤية والاستراتيجية. رؤية ثم استراتيجية. أوكي. وبعد ذلك خطوة الكوميونيكيشنز، لأن وارن بينس يقول half of a leader 50% of the leader is his communication. يعني ابو حمد الكوانتم ليب هاي اللي انت عملت لنا عليها برزنتيشن، انتوا الكواليشن انتوا كنتوا عاملينها مع بعض؟ لا، احنا كنا نناقش هالامور على طول، نناقش، وانا يعني كنت الخص واجمع شو اسمه رؤيه تحالف قيادي، ليست القائد الفرد الصمد اللي فالخطوه الرابعه بعد تاسيس الرؤيه والاستراتيجيه هي كوميونيكيتنج. ليش؟ حتى الكوميونيكيشن المتكامل، مو بس والله محاضرات او اوامر او قرارات، ان تجسد انت كفريق قيادي قيم المؤسسه التي تريد. لما تتكلم عن كاستمر سيرفيس اول ذا تايم وكاستمر از كينج، وانت ولا مره اهتميت بكاستمر، يجون لك بارجنت ايشوز معطيها الليفل الثالث والرابع حتى يتعامل معاها، عمرك واحد، فانت لا تعكس هذه القيمه التي تتكلم عنها. فكوميونيكيشن بصوره متكامله عن طريق حوار من خلال ما يسمى strategic conversation، الحوار الاستراتيجي داخل المؤسسة. الحوار الاستراتيجي هو الحوار حول مسار الشركة وهدفها وقيمها ومعانيها وعقباتها، حوار دائم. حتى في النكت والضحك والخشمرة والانترتينمنت تعمل ذلك. انت تعرف ان في زين اول ما جيت انا اول 6 اشهر عملت فريق بناء استراتيجيه، ما ولا كونسلتنت في تمثيل لكل الشركه واد هوك وفولنتري، ان جبنا الاداره والشباب المميزين والبنات المميزات، وبعدين اللي يبي يدخل حيا الله. كنا 85 شخص او اكثر في النهايه. ومن ضمن البرنامج برزنتيشنز مو كلها باوربوينت، ممكن تكون توك، بيب توك، وتمثيل وفيديو ومسخره كوميدي بما فيها انهم يسخروا مني انا في طريقتي وفي هذا يعني فانت قاعد تذوب الفوارق بين الناس، وفي نفس الوقت تتفاعل الى درجه كبيره حتى تمثل مثلا لتقترب من الواقع. كل هذا كان كوميونيكيشن، استراتيجيك كونفرسيشن. فنكتك وفي صداقاتك وحواراتك وكاريكاتوراتك وحفلاتك وكذا، كلها في المجال الاستراتيجي. There is a lot of fun in strategy and serious work. صحيح. In fact, the greatest fun is in serious work that brings about serious results, achievements. الإنجاز هو الغذاء الروحي للإنسان على فكرة، والإنجاز ليس للذات، الإنجاز للناس، للعالم. صح.
لمنطقتك، لديرتك، لوطنك، لأمتك، لأهلك، لعائلتك. هذا الإنجاز دائما هدفه الناس وليس هدفه شخصك. إن كان هدفه شخصك فهذا الإنجاز سيموت وستموت معه، ولن يذكرك أحد. صح. لكن سيخلدك التاريخ وتدخل الجنة إن كان هذا الإنجاز للناس. صح. الناس عيال الله وخيركم خيركم لعياله. تمام؟ هذه فكر الخيرية، أن نصنع الخير للناس للآخر، هو مسار تفوق الإنسان في طول وعرض التاريخ. والخطوة الخامسة اللي يسمونها broad based empowerment، ان التمكين الامباورمنت يكون بشكل واسع. كل من يقود فريق على الارض هو مفوض، ما تقول له والله لما تجتمعون بتقرروا قرار معين استاذنوا من اللي فوقكم. ماكو اوامر. ماكو اوامر هزمت مؤسسات كثيره. صح. اذا ما يشعر الناس اللي بالفرونت لاين انهم مفوضون بالكامل لتحقيق اهدافهم، فميزانيتهم عندهم والقرارات عندهم فيما يخص مثلا ماركت كوميونيكيشن او how to solve clients problems. اوكي، اذا ما يشعر انه مفوض كيف ينجز؟ فهذه قضيه ماكو اوامر، لازم ارجع للرئيس او هو وليه، يعني اله صغيرون صنم يعبدونه الناس. هذا واقع القيادات في المؤسسات في العالم الثالث. تمام. ولذلك البرود بيز امباورمنت. بعدين في الخطوه السادسه والسابعه والثامنه يسمونها consolidating the gains، يعني تعمل تكامل. لما يصير تحسينات تطورات انت تتحرك، يعني اكشن ريسيرش، تجرب، تخطئ، تكافئ المخطئ. ليش؟ لانه صعب انجاز، حتى اللي اخطا، حتى اللي فشل. ليش؟ لان علمنا كيف لا نفشل في النكست راوند. وتكافئ من ينجح على فكره بنفس المكافاه. بنفس المكافاه. فانت تتعلم من التجربه والخطا وتسرع في هذه القضيه. تمام. ثم you anchor the change، يعني ترسي، تؤسس النظام الذي طورته وعملت كونسوليديشن فيه. institutionalize كنظام. بس نظام ليس نظام ليثبت وليستقر، انما ليتغير في الوقت المناسب، وليتغير قبل وقت الضروره، مو في وقت الضروره. انت غيرت في وقت الضروره فthis is too late. صحيح. تمام. هذه العجله هي دائره التغيير، مسار التغيير، اللي هي الثمان خطوات العظيمه التي طورها جون كوتر بروفيسور الاداره في جامعه هارفارد على مدى اكثر من 15 الى 20 عام. اليوم اكثر، اليوم قاعد نتكلم عن 30 عام على فكره يعني. تمام. وكتب كتب المعروفه ليدنج تشينج ومانجنج تشينج اللي كنا نتعلم. طبعا العجيب ان هذه الامور اللي خضتها انا في تجربه قاسيه مثل تجربه ITS في البدايه، وجدت نفسي امشي على خطى كوتر باللاوعي، بالعقل الباطن، لان هذه ترسبت في الداخل فاصبحت سكن نيتشر. فلما جيت في زين ما رجعت للنظريه مال كوتر، كنت اتصرف ذاتيا. اي. وبعدين لما سالوني هارفارد عن شلون تغير، لما كتبوا كيس ستدي عن زين وتدرس، تعرف عن الكيس ستدي. صح.
فقلت هارفارد لازم اروح ارجع حق هارفارد، فرجعت ذكرت جان كوترز شو اسمه، وجدت انه واصبحت يعني محاضره مشهوره القيتها في اكثر من 100 مره حول العالم. ليدنج تشينج زين از كيس ستدي يعني، ومنها ITS في نفس الوقت. فهذا هو التغيير بمفهومه الشامل، وممكن في الحلقات المقبله نتكلم عن كل خطوه من الخطوات، ايضا بالرجوع الى الانكدوتال ايفيدنس، خطواتنا في خلال تاريخنا، معرفتنا ببعض المؤسسات اللي اشتغلنا فيها، وممكن حتى نوضح الصوره بشكل اكبر. جزاك الله خير يا دكتور حبيب، very informative بصراحه. بدناش الوقت يخلص، نكتفي بهذا القدر المره هاي، وجزاك الله خير على وقتك. هلا والله. تشاهدون في الحلقه القادمه. انسيدنت هاي صارت معي بيني وبينك اكثر من مره. ما هو الهدف من انك انت تطلب مني، او ممكن تعملها مع غيري، يمكن انت ما بعرف. بس تمام، عندي انا سؤالين قبل جاوب. تفضل. السياره اللي ركبتها طيب لا مو حسابي، لا، من كثر الغل اللي بقلبك 20 سنه كاتب هلا عطل لي يوتيوب شانل وقاعد تسمع. شوف معاويه، سؤال جميل جدا.